اذا فمن الذين يعيدونه؟ شباب يتربى على عقيدة لا اله الا الله، شباب يربى في معسكر التوحيد، لا اقول في معسكرات سب الدين ولا في معسكرات احتساء الخمور، انما شباب يربى في معسكر التوحيد، ثم يسلح بالتقوى، ثم يزود بالحديد والنار، وينطلقون الى هناك في صورة فدائيين، بحيث يكون شعار احدهم اذا صدرت اليه الاشارة انه اذا ذهب الى هناك فلن يعود الى هنا، انما سيعود الى الجنة. الجيوش النظامية لن تعيد المسجد الاقصى،